جسمه قليل لكن نينجا حسين الشحات. ديربي القاهرة أحمر في اللحظات الأخيرة بأقدام نينجا الأهلي. يا عم حسين بالراحة على زبونك شوية، ده أنت ما رحمتش، نزلت وحاطط في دماغك حاجة واحدة: أنا هقضي على الزمالك، هحط على الزمالك، هفترس الزمالك. حسين الشحات مجنون الكرة المصرية الأول، الراجل اللي كان من كام شهر الكل بيهاجمه وبيقول عليه انتهى، هو اللي خلص على الزمالك وخلى يانيك فيريرا واقف في نص هدومه مبلول، لا عارف يبص يمين ولا شمال ولا فوق ولا تحته، اتجاهاته بقت كلها ضربة. حسين الشحات بيخطف أهم وأجرأ وأفضل 3 نقط للأهلي في الموسم ده. لو الدوري ده الأهلي خطفه في النهاية زي ما عمل الموسم اللي فات واتكتب باسم عماد النحاس، فده هيبقى دوري حسين الشحات. قول زي ما تقول، حسين رجولة، حسين هو اللي نزل دب الروح في الفريق، حسين هو كلمة السر اللي الأهلي كان مفتقدها. بعد ما زيزو جه الكل قال خلاص الشحات اوت، لكن تقريبا كده حسين الشحات هو اللي هيقعد بعض اللعيبه على الدكه بسبب رجولته واصراره وقوته. الاهلي بعد حسين الشحات حاجه وقبل حسين الشحات حاجه تانية، تحس ان الراجل ده نزل اداهم كهرباء وشحنهم، بعمل كل حاجه في الملعب. الكام دقيقه اللي نزلهم في الاول كده ابتدى يجس النبض ويشوف، وفي اقل من 10 دقايق جون وضربه جزاء تريزيجيه بيترجمها لهدف، وياخد برضه في الزمالك نصيب ويفوق نفسه ويفوق فرقته. الحقيقه بقى احنا عايزين نتكلم على الجانب الثاني، هو نادي الزمالك بيلعب كرة ليه لو هو ده شكله؟ هو نادي الزمالك فيه ايه؟ النادي بينهار؟ تجربه جون ادوارد مش احسن حاجه؟ ولا هتقول لي انها لسه تجربه ناشئه؟ حط برضو جنب ده مليون تساؤل، هو ليه الاهلي بيكسب الزمالك؟ الاهلي بيكسب الزمالك عشان اللعيبه حاسه بجمهورها، واللعيبه حاسه رغم كل المشاكل اللي عندهم وان في لعيبه عايزه زيادات وان في لعيبه بتاخد اكتر من لعيبه، ان جمهور الاهلي ده جمهور عظيم لانهم منهم. لكن في الزمالك المشاكل بتطغى وبتغطي على الاداء الحلو. الاختبار الحقيقي بتاع يانيك فيريرا وتجربه جون ادوارد كانت في ماتش الاهلي، الماتش اللي المفروض وانت مغمض وساكت المفروض كنت تكسب فيه، لكن الظروف حطت الزمالك في وش المدفع. وهنايا ساعده كابتن عماد النحاس اللي قدر يثبت ان مش كل مدرب مصري زي التاني. عماد النحاس رجل التجربة الصح في الوقت الصح. الحقيقة الناس كلها بتقول يا ريته يكمل، لأن بالشكل ده وبالطريقة دي وبالأسلوب ده هي دي شخصية الأهلي الحقيقية اللي ظهرت في ماتش النهاردة. من الخسارة 1-0 ل2-1 وكانت ممكن تبقى نتيجة تاريخية في آخر ربع ساعة. إذا ملخص كل ده على الزمالك إعادة الحسابات وعلى الأهلي الثبات. تفتكر ان النادي الاهلي بعد المباراه دي هيقدر يكمل في طريقه نحو القمه؟ وايه هو مصير الزمالك ومدربه المنحوس يانيك فيريرا؟ لنا رايك في التعليقات.